السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن سلالة جديدة اسمها أوميكرون. أوميكرون ابتدت تظهر على مستوى العالم في جنوب أفريقيا في 24 نوفمبر 2021. السلالة الجديدة دي حصل فيها العديد من الطفرات، حوالي 10 طفرات جديدة مختلفة عن كورونا الأصلية. طبعا احنا عارفين ان متحور دلتا كان فيه طفرتين مختلفتين عن الكورونا الأصلية، الفيروس الأصلي. طبعا ده مثير للقلق، وطبعا منظمة الصحة العالمية أعلنت أن هذا الموضوع يعتبر مقلق. ليه مقلق؟ لأن طبعا احنا في الوقت الحالي شاكين أن ممكن يكون هذا الفيروس أو هذا المتحور الجديد أكثر قدرة على الانتشار من المتحورات السابقة ألفا وبيتا وجاما ودلتا، وخصوصا دلتا. وبرضك في شك ان هو يكون مقاوم للقاحات. وطبعا احنا عارفين ان اللقاحات دهيت نسبة كبيرة على مستوى العالم خدت هذه اللقاحات. وبالتالي لو هذه السلالة الجديدة مقاومة للقاحات، هنعيد مرة أخرى التفكير في إعطاء جرعات معززة. والجرعات المعززة دي لازم الشركات زي موديرنا وجونسون وفايزر وكل الشركات المنتجة للقاحات دي تبتدي تعدل في تصنيع هذه اللقاحات علشان تشمل السلالة الجديدة أوميكرون. طبعا الموضوع ده بيأثر طبعا على الاقتصاد. شفنا مظاهرات في أوروبا ضد الإغلاق الجزئي أو الكلي، وشفنا دول على مستوى العالم أعلنت عن وقف الرحلات لجنوب أفريقيا، وأيضا الدول المجاورة لجنوب أفريقيا. احنا عرفنا طبعا ان اول ظهور للحالات دي في جنوب افريقيا، لكن في بعض الدول اعلنت عن وجود هذه السلالة الجديدة في اراضيها زي بوتسوانا. وبوتسوانا دي قريبة جدا ملاصقة لجنوب افريقيا. ده معناها ان ممكن يكون السلالة الجديدة انتشرت في الدول المجاورة لجنوب افريقيا. صحيح ان الاعداد تعتبر في الوقت الحالي بالعشرات فقط لا غير، لكن طبعا ممكن ينتشر الفيروس بطريقة أقوى من كده ويشمل المئات والألوف. أيضا في بعض الدول بعيد عن جنوب أفريقيا أعلنت وصول هذه السلالة ليها، زي إسرائيل وزي هونج كونج. وبلجيكا أيضا أعلنت عن وجود حالة في أراضيها. طبعا الموضوع ده يهمنا لأن بلجيكا قالت إن هذه السيدة كانت موجودة في مصر قبل ما تسافر لبلجيكا، وعملت ترانزيت في تركيا. طبعا كل الحاجات دي كلها تعتبر على مستوى العالم مقلقة في ان الفيروس ابتدى ينتشر في القارات وبينتشر في الدول. وبالتالي إذا صح ان هذا الفيروس مقاوم للقاحات، طبعا دي هتبقى تشكل خطورة. وأيضا إذا كان الفيروس أسرع في الانتشار، أسرع من دلتا، طبعا دي طبعا هتشكل أيضا عبء على المستشفيات وعلى المراكز الصحية. وطبعا احنا داخلين على موسم الشتاء. ده أولا شفنا ارتفاع حالات الإصابة بكورونا في أوروبا. طبعا دول كتيرة أعلنت عن وجود حالات كتيرة وارتفاع نسب الإصابة من كورونا على أراضيها. طبعا احنا شايفين الوضع فعلا مقلق. نحب نلفت النظر ان ده بيأثر على الاقتصاد ايضا. شفنا ان اسعار البترول انخفضت، واحنا فاكرين في بدايات كورونا ساعة لما انخفضت اسعار البترول وارتفع سعر الذهب.
دي علامة من ضمن العلامات الخطر إن في وباء وفي خطر في الانتشار، وده ممكن يخلّي السلطات الصحية تتخذ قرارات بالإغلاق الجزئي، يعني المطاعم تتقفل، المطارات ترجع تاني تتقفل، المسارح والسينمات والكافيهات تتقفل. طبعًا كل ده بيشكل عبء نفسي على المواطنين في كل دول العالم، لأن الناس مش عايزة ترجع تاني لفترة الانغلاق اللي مرينا بيها، وكنا متأملين إن اللقاحات هتحمينا من متحورات كورونا، ولكن مع الأسف بطء إعطاء اللقاحات على مستوى العالم، وإن موضوع الملكية الفكرية، طبعًا موضوع الملكية الفكرية للقاحات ده مهم جدًا. دلوقتي بينادوا بإن التنازل عن حقوق الملكية الفكرية لتصنيع اللقاحات عشان تبتدي تتصنّع في جميع دول العالم، عشان سرعة إعطاء اللقاحات بأسرع وقت ممكن لكل الناس في كل دول العالم. طبعًا دي خطوة متأخرة جدًا، جدًا، وده نتيجة أنانية بعض الدول الغنية، وإن الدول الغنية ابتدت تهتم بإعطاء أبنائها ومواطنيها اللقاحات على حساب الدول الفقيرة اللي هي ما قدرتش إن هي توفر لمواطنيها لقاحات، وبالتالي ابتدى الفيروس يتحور ويبتدي يعمل تحورات جديدة في الدول الفقيرة أو الدول اللي هي ما خدتش ما خدش مواطنيها ما خدوش لقاحات بنسبة كافية. طبعا بالنسبة لجنوب أفريقيا، دي من ضمن الدول اللي فيها نسبة عالية من اللقاح، يعني المواطنين بتوع جنوب أفريقيا نسبتهم عالية اللي هم خدوا اللقاحات، لكن ممكن هذه المتحورات تنتشر في دول نسبة التلقيح فيها ضعيفة، وبالتالي هيحصل تحور جديد بعد أوميكرون، وتظهر سلالات جديدة أكثر خطورة وأشد خطورة وأكثر انتشارا وأكثر مقاومة للقاحات. طبعا احنا بنحذر من هذا الموضوع. نلاحظ ان بالنسبة للمقاومة، المقاومة بتعتمد على جزئين: الخلايا التائية، ودي ما بتتأثرش قوي بالتغير بتاع المتحورات، أما الأجسام المضادة دي بتتأثر جدا بالمتحورات الجديدة لفيروس كورونا. أرجو إن احنا نكون استفدنا. نحب إن نلفت النظر ان المفوضية الصحية في اوروبا اعلنت ان يعني الحذر، وان نسبة الخطورة اعلنت ان هي من مرتفعة الى مرتفعة جدا. وطبعا زي ما قلت قبل كده ان حصل حظر للطيران من بعض الدول لدول جنوب افريقيا، اكتر من حوالي 6 او 8 دول في جنوب افريقيا تم حظر السفر اليهم. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.